لحظة لحظة، بشو بحسسوكي؟ بأنوثتي. أنا حسيت بأنوثتي. أنت بتعرف لما النجوى تحس بأنوثتها ايه شو بتحسس الرجال؟ شو بتحس؟ تعال قرب للغرفة، تعال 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 دفي. صراحة خايف شوي. لا ما تخافش، بدي دلكك. شو بدك تعملي؟ مساج. بدك تدلكيني؟ دلكك. يلا دلك لنشوف. شوفوا نجوى كيف بتدلك. دم دم دل دل دم دم. واو واو لك تكتير عظامي. شو هالأنوثة؟ مش هيك بتكون الأنوثة. اللي بيكون عندها أنوثة بتكون حساسة، بيكون عندها كثير إحساس، بتكون ملكة الإحساس. مين ملكة الإحساس؟ يا ربكم، مع انه ما سمعت اسمي كثير. It's okay. حابة اسمع اسماء اكثر. لكن انا ملكة المشاكل، ملكة ال social media، ملكة كل شيء، thanks God يعني. ملكة ال shopping انت كمان، و brands الغالية وما كثير معنا نحلها هي. لا مش مزبوط جادو، بصراحة انه انا بدايتي الفنية كلها يعني ما عزت غير شرشف. انا كمان ملكة الرقص lately. انت ليه بتيجي على فرد ميلة؟ عادي. مبرومية بتزبط. عادي. مزبطيها هي مثلا. عادي جاد. خلص عادي، شو هالأنوثة هي؟ بدي جمال أكثر، بدي دلال أكثر، بدي غنج أكثر. كيف؟ خلصت أنا، شو بدي؟ ايه أنا ملكة الإغراء. ايه. والجمال والدلال. Okay ما كثير تقربي بنتشوك الشباب هلا حزين. مش عارف. لا هون أكثر. طيب بدك نروح نرقص ونغني؟ لا. ليه؟ لأنه ما بحب أرقص. ايوه واضح. ما بحب أرقص، ما بطيق.